Mouvement, partie 2. Dans cette vidéo, on va voir le mouvement circulaire uniforme. Ça veut dire quoi circulaire? Ça veut dire lorsqu'un mobile en mouvement, qui a une trajectoire circulaire. Ça veut dire يعني مسار دائري. Voilà, مسار دائري. شفنا déjà le mouvement rectiligne uniforme. دابا نشوفو circulaire uniforme. ملي كيكون عندنا ان موبيل كيتحرك واحد المحرك يعني المتحرك باردون كيتحرك يعني كيقطع واحد لا ديستونس ولا واحد لاخك. هاد لاخك كنسميوها اس اللي كنسميوها لابسيس كورفيلين اللي هي هاد لا ديستونس اونتر دو بوين يعني من هنا حتى لهنا. او ميم طون اون فوا كيتحرك حتى هو راه كيقطع واحد لونغل واحد الزاويه كتسميوها لابسيس اونغولار. هاد لابسيس اونغولار كنرمزو ليها تيتا اللي هي هاد الزاويه هادي. هي الا كانت بالدوغري خصنا نحولوها للراديان. دونك بالنسبه لا ريلاسيون اونتر اس اي تيتا هي هاد اس est égal r هو لو غايون يعني فوا تيتا. بالنسبه لنا الا عقلتو يعني في الابتدائي الا بغينا المحيط ديال مثلا المحيط ديال الدائره يعني هذا المحيط شنو كنديرو؟ يعني المحيط شنو هي هاد لا ديستونس من هنا حتى لهنا. شنو كنا كنديرو بي ايتيغال ار فوا دو بي. دو بي يعني هي 100 هي 360 دوغري دو بي. دونك هي هادي نيت ملي جات يعني هاد لا ريلاسيون. دونك الا بغينا هاد لا اس يعني اس ايتيغال ار فوا تيتا. انا بويسكو هاد لو موفمون سيركولير يونيفورم عندها يعني الموبيل غيكون عنده لابسيس كورفيلين ولابسيس اونغولار. دونك غادي يكون عنده دو فيتاس. كاين عندنا واحد لا فيتاس كتسمى لا فيتاس لينيير اللي هي بحال لا فيتاس انستونطاني اللي شفنا لو موفمون ريكتيلين يونيفورم. دونك الا بغينا كنديرو يعني بغينا في اي كنديرو ام اي موان ا ام اي بلس 2 بلس طو بحال لا ريلاسيون. هنا كنديرو لاخك يعني سا فو دير لاخك يعني داك القوس يعني لا ديستونس اللي كيكون اونتر دو اونتر مثلا دو بوين سور دو طون. مثلا كيكون عندنا هنا لونجسترومون كتكون لا ديوري اونتر دو بوين يعني كتكون طو من هنا حتى لهنا كتكون دو طو يعني بحال يعني نفس الطريقه باش كنحسبوا لا فيتاس لو موفمون ريكتيلين يونيفورم. فوالا ومن بعد كتكون عندنا لا فيتاس يعني كتسمى لا فيتاس اونغولار. لا فيتاس اونغولار شنو هي اوميغا ايكال تيتا تيتا لونغل سور دلتا تي هي لو طون اللي كيدير داك لو موبيل باش يقطع هاد لونغل هادي. وهنا كتكون بالراديان وهادي كتكون بسكوند. Voilà, شنو هي la relation entre la vitesse linéaire et la vitesse angulaire? La vitesse linéaire est égale r fois oméga. Donc هاد les relations عقلوا عليهم هادو اللي كاينين يعني s est égal r fois θ وهنا v est égal r fois oméga. نشوفوا التمارين كيفاش نتعاملوا مع هاد les relations. Voilà, donc هنا في les caractéristiques de VI يعني VI يعني هاد la vitesse اللي هي la vitesse linéaire. شنو هما لي كاركتيرستيك؟ يعني نفس لي كاركتيرستيك اللي شفنا في لو موفمون ريكتيلين يونيفورم. دونك لوريجين هي ام اي. لا ديريكسيون هي لا تونجونت à la trajectoire او ام اي. لو سونس كيكون غالبا لو سونس دو موفمون. لا نورم هي هاد لا فالور اللي كنلقاو هنا وكنديروها كنحسبوها وكتكون بالمتر باغ سكوند. هذه كتكون بالمتر باغ سكوند هذه كتكون بالراديان باغ سكوند. فوالا بحال مثلا الا بغينا في اي يعني في 1 مثلا هنا في هذا لو بوين باش نحسبوه. دونك لوريجين غيكون ام 1. لا طونجونت دونك هنا الا بغينا نحسبو ديما باش نرسمو هاد لا طونجونت كنديرو لو غايون ولا طونجونت ديما كيكون بيربونديكولير مع هاد لو غايون كيكون واحد الزاويه قائمه غيكون متعامد ديما مع لو غايون. Le mouvement, كتشوفوا le sens de mouvement donc le vecteur le sens ديال هاد le vecteur غادي تكون ديال V1 غتكون يعني هكا.
و في اي يعني لا فالور ديالو مثلا بحال مثلا هنا في اي الا بغيت نرسمها كنرسمها بهاد الطريقه هادي غير هنا فاش كيختلفوا لا في اي بحال مثلا بغيت نرسم représentation ديال V2 يعني في هاد M2 la même chose les caractéristiques بحال غنديرو M2 هو l'origine la direction بحال donc la tangente à la trajectoire au M donc هذا يكون trajectoire voilà donc le sens de mouvement V2 كنحسبوها على حساب لي دوني ديال التمرين voilà donc هنا le vecteur de vitesse elle n'est pas constante يعني v est égal يعني ما كتكونش constante ماشي الفرق بين circulaire و rectiligne كنقولوا بان le vecteur de vitesse constante هنا لا علاش لان ما كيكونش عندهم la même direction شوفوا دابا مثلا الا رسمت v2 كيفاش غنرسمها v2 شوف لا دايريكسيون ديال هادي هو لا دايريكسيون هاد الدوات شوف لا دايريكسيون ديال هادي هاد الدوات الا رسمت الاخرى يعني ما كيكونش عندهم la même direction يعني باش تكون هاد لو فيكتور دو فيتاس اللي هي في باش تكون كونستانت خص يكون عندهم لا ميم دايريكسيون لو ميم سونس اي لا ميم نورم هنا كيختلفوا في لا دايريكسيون دونك لو فيكتور دو فيتاس دونك ني با كونستانت بالنسبه لهاد لو موفمون سيركولير يونيفورم اللي غتشوفوها حتى تشوفوها ان شاء الله يعني بروميير اني باك يعني الدرس الاول في الفيزيك غتعاودوها كاينين دي كاركتيرستيك ديالها هاد كاين كتميز بواحد اللي كيتسمى لا بيريود يعني هذا لا بيريود شنو هو لا بيريود سي لو طون يعني هو واحد لو طون بور افيكتوي ان تور يعني هو الوقت مثلا عندي انا ان موبيل كيتحرك ملي كيدور شحال ديال الوقت اللي كيدير باش يقطع دوره ان تور Bien sûr, le temps, donc bien sûr l'unité est en secondes. Oui, là, il y a la relation T est égal 2pi sur oméga. 2pi, ça veut dire quoi 2pi? Ça veut dire l'angle, il y a 2pi, il y a 360 degrés. On a بالراديان, il y a 2pi. Oméga, il y a la vitesse angulaire. La vitesse angulaire كنحسبوها بهكا ولا كنحسبوها غالبا كنحسبوها بهاد العلاقه اللي هي v égale r فوا اوميغا الا بغينا اوميغا اللي كتسمى اوميغا هي v على r فوالا دونك كيكون عندها عاوتاني واحد كتسمى لا فريكونس f شنو هو لو نومبر دو t dans une seconde يعني شحال من دوره يعني من لو طون يعني اللي كيقطع dans une seconde. Sans unité, il y a l'hertz. La relation qui est F, la fréquence et T, et il y a F est égal à 1 sur T. Voilà ce اللي كاين يعني بالنسبة للكور إلا ضفتوا هادشي يعني غنمشيو للتمارين حنا غنديرو شي تمارين دابا يعني نديرو لي زيكزامبل فوالا يعني exercice 1 un disque de rayon R attaque le rayon 3 cm tourne à 30 tours par minute. Calculez la vitesse angulaire du disque en radians par seconde. Calculez la vitesse T, pardon, la période T et la fréquence F de mouvement du disque. Calculez la vitesse linéaire d'un point du périphérique du disque et représentez le vecteur vitesse de ce point. Je vois là des questions. دونك انا لي دوني اللي عطاونا دونك لا كوريكسيون لي دوني اللي عطاونا هنا في هذا التمرين يعني ان ديسك دو رايون ار فوالا وعطاونا انه كيدور 30 دوره في الثانيه 30 دوره في الثانيه لا كيستيون الاولى قال لك شنو هي لا فيتاس انغولير فوالا دو ديسك اون راديون بار سكوند هنا باش نجاوبوا على هاد لا كيستيون خصنا نعرف بعدا شنو هي تور ديما عقلوا ليها ملي تسمعوا تور فوالا هي يعني ملي تسمعوا هاد تور يعني اشنو كيقصدوا بها يعني دو بي يعني دوره هي دو بي بالراديان يعني هنا ملي كنقولوا لا فيتاس يعني ça veut dire angulaire شحال
يعني ديال هنا يعني لونغل يعني شنو هي لونغل يعني 30 فوا دو بي سور هنا نحولها للسكوند ضروري نحولها للسكوند قلنا دابا نحسبوا اوميغا فوالا دونك اوميغا هي 30 هي 30 يعني 30 دورة هي دو بي على 60 علاش 60 لان عندي هنا مينوت هنا واحد يعني دقيقة فيها 60 ثانية صافي وكنحسب كدير لي كالكول ديالي وكنلقاها بالراديان par seconde ولا راديان فوا اس موان بحال alors la deuxième question calcule la périodicité et la fréquence f de mouvement du disque كاينه واحد لا relation بين اوميغا هي la vitesse angulaire مع t t est égal 2 pi sur اوميغا ديجا حسبت اوميغا هي t كندير يعني كنعوض كندير لابليكاسيون نيميريك كنلقى 2 سكوند يعني ان هاد الديسك هذا كيدير 2 سكوند باش يقطع ليا دوره وحده باش نحسبوا لا فريكونس ساهل يعني هي 1 على تي فوالا دونك اف ايكال 1 سور تي اللي هي 1 على 2 شنو هي 1 هي 0,5 هرتز. La troisième question calcule la vitesse linéaire de point de périphérique du disque et représenter le vecteur vitesse de ce point. دابا هنا باش نحسبوا هاد العلاقه حنا ديجا عرفنا بان في تيكال ار فوا اوميغا هذه لا غولاسيون قلت لكم عقلوا عليها في هي لا فيتاس لينيير ار هي لو غايون او عطاك لو غايون وهنا عطاك اوميغا وهنا ملي قال لك بيريفيريك يعني على المحيط ديال الديسك يعني غادي تكون برا دوك لو غايون ار لو غايون ار هنا عندنا بالسنتيمتر غنحولوه للمتر يعني غنضربو في 10 أس ناقص 2 وغادي نضربوها في اوميغا ديجا حسبناها ها هي وكنحسبوها كنلقاو هاد لا فالور هادي اللي هي بالمتر باغ سكوند لان في كتكون بالمتر باغ سكوند وردوا البال لي زونيت دونك باش نمثلو هادي يعني هاد في هادي كناخدو واحد ليشيل انا غادي نخدم باغ اكزومبل باش يكون سهل عليا هادشي ان هاد غادي ناخد هاد لا فالور هادي هي كتمثل لينا 1 سنتيمتر فوالا دونك كل سنتيمتر كيمثل ليا هاد لا فالور كنمشي للشكل عندي الشكل هنا كندير اول حاجه باش نمثل كندير واحد لو غايون هنا لو غايون باش يكون باش نعرف فين غادي نمثلها وديما هاد لا فيتاس هادي لو فيكتور كتكون بيربونديكولير مع لو غايون في واحد لو بوين هنا حنا خديناها في هاد لو بوين دونك فوالا وغادي نديرو هي في فيكتور دونك هادي هي لا ريبريزونطاسيون de vecteur vitesse d'un point de périphérie. Voilà, donc on passe maintenant à la deuxième question, exercice, le deuxième exercice. Donc la figure 50 représente l'enregistrement d'un mouvement d'un point A. On a مولفين كنديرو M كنا عطاونا A مزيان شويه نبدلو de périmètre d'un solide en mouvement sur une table à coussin d'air. Voilà. Attends que la durée entre deux points successifs, entre deux points, la durée de l'homme, il y a taux est égal 40 millisecondes, c'est-à-dire millisecondes. La longueur de l'arc, يعني طول ديال deux points, يعني l'arc ديال هاد القوس entre deux points position successive اللي هما هادو يعني عطاك 4 سنتيمتر يعني بين دو بوين كاين 4 سنتيمتر لو غايون يعني لو غايون ديال هاد لو تراجيكتوار هي 11.5 سنتيمتر ونجاوبو على هاد لي كيسيون اللي عطاونا دابا قال لك calculer la vitesse linéaire au point A1 et A4 représenter les vecteurs de vitesse شوفوا كيفاش نديرو لا ريبريزونطاسيون calculer la vitesse angulaire calculer la période de mouvement et déduire la fréquence ou bien sa fréquence. Voilà, donc la correction. Hein. Les données هما هادو يعني غادي نحطهم حدايا هادو هما لي données. نشوفوا دابا كيفاش نكالكولي la vitesse linéaire au point A1 et A4. Donc بحال كما كنديروا في la vitesse instantanée V1 هي كنديروا A حيت انا ما غاديش نديروا M 1 يعني A 1 moins 1 هي 0 A
1 plus 1 est égal 2 sur 2 طو. وشنا هي يعني بين جوج ديال البوان. هنا عندي بين جوج ديال لو بوان سكسيسيف هي 4 ولكن حنا عندنا هنا جوج المرات دونك غنضربو هنا في جوج فوا 2 طو. عندي 2 وهنا طو ها هي. هنا بميلي سكوند خصنا نحولوها للسكوند وكنلقاو 1. لا ميم شوز بالنسبة لهادي يعني في 4 يعني نفس الطريقة. يعني نديرو في 4 هي A3 A5 sur 2 طو ولا ميم شوز بالنسبة لهنا لأن سي ان موفمون circulaire uniforme. Voilà. Donc la représentation ديال V1 أول حاجة خصنا ملي كندير لا représentation خصني نعطي لي كاركتيرستيك ديال V1 و V4. غنديرو حنا V1 و V4 راه بحال بحال. Donc l'origine هو 1 La direction ديما قلنا la tangente à la trajectoire au point A1. Le sens هو le sens de mouvement. La vitesse راه ديجا محسوبة هي 1 متر par seconde. دابا هنا لا ريبريزونط نفس الحاجة غنديروها في V4 دونك غنديرو هنا غير A4 وهنا A4 وهنا نديرو V4. فوالا بالنسبة لا ريبريزونطاسيون حنا غادي نديرو ليشيل. ناخدو ديما في لا ريبريزونطاسيون كنديرو ليشيل 1 سنتيمتر كتمثل لينا 1 متر باغ سكوند. فوالا انا الا درنا لا فيغور ها هي يعني بالنسبة لهادي في 1 يعني A0 مع A2 هي هادي يعني A0 A2 داكشي اش قلنا هنا هاد جوج هادي اللي معرفتش منين جبناها ها هي يعني جوج ها وحدة لأن هاد لا ديستونس اللي عطاك يعني قالك بين دو بوان لكن حنا عندنا A0 A2 يعني من هنا حتى لهنا يعني كاينه هنا 4 و 4 جوج مرات حتى هنا يعني A3 A5 دونك كاين جوج مرات داكشي ضربناها في جوج و 4 هي يعني لهاد لا ديستونس وهاد 10 بيسونس موان 2 حيت هادي بالسنتيمتر. فوالا نرجعو دابا لا ريبريزونطاسيون. دونك غادي نغوبريزونطي في 1 اول حاجه كما قلت لكم ديما كنجي لا بوزيسيون فاش غادي ندير لوريجين مع او كندير واحد لو غايون كنرسمو بالقلم الرصاص ومن بعد كندير في كيكون طونجونت وهنا كندير 1 سنتيمتر يعني بالمسطره من هنا حتى لهنا حيت لي شير خدينا 1 سنتيمتر وغادي نسميوها فيكتور في 1. بالنسبه للفي 4 لا ميم شوز دونك غادي نديرو لو غايون باش ما نغلطوش ديما حيت التراجيكتوار دونك هاد لا ديريكسيون ديما كيقول لا طونجونت. فوالا دونك في 4 هي لا ميم دو لا ميم مانيير. فوالا حنا دابا درنا لا ريبريزونطاسيون. On passe maintenant à la troisième question. Calcule la vitesse angulaire. La vitesse angulaire عنديش تماك مثلا شي ثيتا ولا معاك دونك كاينه عندي هنا هذيك لا ريلاسيون اللي كنت قلت لكم اللي هي في ايكال ار فوا اوميغا. حنا بغينا اوميغا اللي هي في على ار. عندي في ها هي ديما لا ميم فالور دونك 1 ار حتى هي راه هي عندي ولكن خصنا نحولوها للسنتيمتر وديما هاد اوميغا كتكون بالراديان باغ calculer la période, voilà, la période de mouvement de point A et sa fréquence. طب حنا غادي نشوفو كيفاش نحسبو هاد la période. La période déjà عرفت بها عندها T est égal 2P sur oméga. هادي كنديرها في الكالكول راه عندي 2P في الكالكول 2P هي 3.14 فالمهم راه كنمشيو في الكالكول على 8.7 هي ديجا حسبناها وكنلقاوها بهاد لا فالور دونك هادي هي بغيت la fréquence f est égale 1 sur t 1 t ديجا محسوبة هي 1,38 هرتز. هادشي اللي كاين ان شاء الله غادي ندير من بعد واحد لا سيري ديال التمارين اللي فيهم ديال لو موفمون كامل